البارحة 40 طيارة فاتت من ورانا ما وقعناها. يلا ما طيح. ما عندنا سلاح. ما تقدر. ما عندنا مضادات هذه، عمي راد لنا سلاح. هذا سلاح الزم. لا لا، نكون واقعيين، يعني شنو احنا حدود هذا جونا مفتوح، شنو اسرائيل تفوت بطيارات فوقنا؟ ما ترهم عمي، احنا دولة اسلاميه. لا لا يا عم حبيبي، هاي سفاراتهم هنا مفتوحه. لا ما يصير. على اسرائيل. يعني كيفك انت؟ طيران اسرائيلية فوقنا البحر الليل كله. لا والله. الله ما يقبل، اي والله يراد يراد. يعني ضحكني، اسوي ضحكني. لا لا. سوالف هاي تعبانة. طيح الطيران. والله العظيم شو يطيح طيران انت؟ لا شلون بعد؟ شو يطيح مصياده؟ طلع باكستان تعبانه، طلعت قنبلة نوويه، احنا لازم نمتلك قنبلة نوويه، عندنا نفط، عندنا سلاح. انت والاحزاب هاي والميليشيات اللي عندك انت. يا اخي عندنا خير، احنا لازم ما فهمناك، تريد قنبلة، تريد تناشد في الاسلام، انت تريد توحيد. احنا لازم يراد لنا سلاح رديع، انه هاي الطيران الاسرائيلي نوقعها، الطيران الامريكية لازم يراد لنا. هسه انت سلاحك كله سيليكون وفيلر وهالسوالف، تقعد انت. العظيم اول ما يصير قتال انا واحد اول واحد بيرا.